اهلا بيكم. انا حسام سمير بتاع ديزاين. في فيديو النهارده، سواء كنت مصمم جرافيك محترف او سواء كنت لسه مصمم جرافيك داخل المهنه جديد وحابب ان انت تعمل دخل اضافي لنفسك، بالتالي الفيديو ده هيكون موجه ليك انت. هشرح لك ازاي ان انت تحقق $100 كحد ادنى كل 48 ساعه، وده الحد الادنى في الراتب بتاع الفيديو دوت. انت تقدر تحقق ارقام مهوله وارقام مبالغ فيها، ولكن انا خلينا ابتدي كحد ادنى بتاعنا وهو $100. هعرفك ازاي ان انت تصمم عن طريق او استخدام موقع تيزبرينج، وان انت تحقق نتائج ارقام مهوله على الموقع ده كل 48 ساعه. تقدر ان انت تحقق $100. وهنا احنا بنتكلم عن شغل مش نظامي، مش شغل روتيني، لا بالعكس، انت تقدر تحقق $100 بما يعادل بالمصري 3000 جنيه فيما فوق كل 48 ساعة. وطبعا كلما اجتهدت اكتر وفهمت الفكرة من وراء الموضوع، هتقدر ان انت تحقق دخل اكبر بكتير. والاهم ان الموضوع دوت مش هيكون محتاج منك لا خبرة سابقة او اي حاجة، بل بالعكس، انت لو عارف الف في الحاجات البسيطة اللي في التصميم هخليك برضو تربح بالطريقة اللي هشرحها لك النهاردة. الفيديو ما يفوتكش، لان في اخر الحلقة هعرفك ازاي او التريكة اللي انت تقدر تحقق فيها نتائج عالية من موقع تيزبرينج، وده اللي هنشرحه النهاردة. فبالتالي ده هيكون هدف الحلقة، ان انا اعلمك ازاي تحقق نتائج وارباح من موقع تيزبرينج، واللي هو قايم على انك تصمم التصميم ده بيتبع على تيشيرت. طبعا انت لا بتدفع فلوس الطباعة ولا بتدفع فلوس للموقع، انت كل اللي عليك ان انت بتعمل تصميم ناجح. التصميم ده بياخدوا منك الموقع ويطبعوا على هيئة تيشيرت، وكلما تم بيع التيشيرت ده او ناس طلبت التيشيرت ده من اشخاص، كلما انت حصلت على نسبة، لان التيشيرت اتباع اصلا عشان التصميم بتاعك انت. بالتالي حتى لو انت ما عندكش فكرة عن التصميم او عندك الاولويات والاساسة بتاعت التصميم البسيطة جدا، تقدر تربح من خلال الموقع ده. فمن غير ما اطول عليك، خلينا ننتقل للبي سي وتعرف على موقع تيزبرينج بالتفصيل وكل حاجة تخصه. والاهم ان انت هتشوف معايا اثباتات دخل ارباح. فمن غير ما اطول عليك، خلينا ننتقل للبي سي ونقول بسم الله. اول خطوه ان احنا نفتح الموقع بتاع تيزبرينج زي ما اتفقنا. طبعا اي لينكات انا هستخدمها هتلاقيها في اول تعليق مثبت اسفل الفيديو. بكل بساطه هيفتح عندك الموقع بالواجهه البسيطه ديت، الشعار بتاع الموقع تيزبرينج، ثم ان انت هتلاحظ ان الموقع حجمه صغير بالمنظر ده. عندك هنا اوبشنين، الاوبشن الاولاني ان انت تسجل تسجيل دخول لحسابك اللي موجود بالفعل، او انك تدوس بقى ستارت كرييتنج عشان تبتدي ان انت تسجل على الموقع دوت. طبعا تقدر تعمل كونكشن عن طريق جوجل او حسابك على الفيسبوك، او انك تسجل بالطريقه العاديه. طيب خلينا ان انا اسجل معاكم بالطريقه العاديه، وليكن مثلا هبتدي ان انا اكتب هنا بيقول لك your name or brand name، يعني تقدر تدخل اسمك الطبيعي اللي هو اسمك في الحقيقه، او تقدر تحط مثلا اسم علامه مميزه ليك، زي مثلا ما في نايك تقدر انت تخترع لك اي اسم يكون للمتجر بتاعك على الموقع. بالتالي مثلا انا ممكن اخليه RTX مثلا بالمنظر ده 2020، وهبتدي ان انا هنا احط الميل بتاعي اللي انا عايز اسجل بيه، وهبتدي ان انا هنا اقول له عايز ادخل الباسورد التالي. طبعا كأنك بتسجل حساب عادي خالص، ويستحسن ان انت تحط باسورد طبعا قوي عشان تبقى محافظ على الحاجة بتاعتك. هنا هتدوس انا لست روبوت، بعد كده هتدوس ساين اب. وبعد ما هندوس ساين اب هيبتدي هنا يقول لك ان انت مطلوب منك في الخطوة دي ان انت تدخل زي الاسم ده اللي هو بيكون في العنوان عندك هنا، اللي هو هيكون في عنوان المتجر بتاعك انت، يعني مثلا تيزبرينج سلاش اسم اللي انت هتدخله. وخد بالك ان الاسم دوت ما بيتغيرش، فبالتالي انت هنا بتدخل زي رابط او بتخصص رابط يكون بالنسبة لك انت مصغر. فنبتدي مثلا نقول انا هكتب هنا RTX، انت تقدر تكتب اي حاجة، مهم ان الاسم ده يكون مميز وصغير وبيعبر عن نفس البراند اللي انت اشتركت فيه. وهتدوس كونكت، هيبتدي ان هو ينقلنا للصفحة التانية لو الاسم مش محجوز بالفعل، ثم ان هو يبتدي بقى ان هو يدخلنا على الموقع بتاعنا. طبعا هنا هو بيبتدي يعرض عليك حاجات مبدئية، وهي ان انت تقدر هنا تدوس كرييت،
لو انت عايز تعمل كرييت طباعة على التيشيرت او طباعة على السويتشيرت المج وهكذا، تبتدي تقدر تحدد اي منتج من المنتجات دي انت عايز تعمل لها لوجو او تصميم وتطبع عليها. وليكن مثلا انت لو حابب تعمل بانر تقدر تصمم البانر وتيجي تدوس كرييت فتبتدي ترفع بانر. طيب خلينا نبتدي بقى الجزئية العمل بتاعتنا. اول خطوة وقبل اي حاجة مهم جدا ان انت تروح على البريد بتاعك، تفتح البريد اللي انت سجلت بيه، لانه هتلاحظ ان هو بعت لك زي رسالة. الرسالة دي لما تدوس عليها بيبتدي ان هو يفعل الحساب بتاعك على الموقع ويتأكد من وجودك، وهنا بيقول لك ان تم التسجيل بالفعل. نبتدي نرجع للصفحة اللي احنا كنا فاتحين فيها الحساب ونبتدي ان احنا نعمل ريفرش للصفحة بتاعتنا او للحساب اللي احنا عاملين له دخول بالفعل، فيبتدي ان هو يفتح مرة تانية، ولكن المرة دي هيكون تم تفعيله بنجاح. كل اللي هنبتدي نعمله بعد كده هتبدأ ان انت تيجي في المكان ده وهيبتدي يفتح لك القائمة الجانبية دي. هنبتدي ان احنا ندوس كرييت ديت على خيار كرييت، هيبتدي ان هو يفتح لك النافذة او الصفحة اللي قدامك دي. زي ما اتفقنا دي المنتجات اللي انت تقدر تصمم لها وتبتدي ترفع التصميم بتاعك. طيب يعني ايه الكلام دوت؟ وليكن مثلا انا هنا هبتدي مثلا ان انا عايز اخش على المنتج او البرودكت بتاع التيشيرت دوت، اللي هو تيشيرت بسيط نص كم وبيكون رجالي وبناتي، وفي نفس الوقت بيبقى عليه شعار او تصميم من عندك ويبتدي ان هو يتبع. طيب هبتدي ان انا ادوس هنا كرييت، هيبتدي ان هو يجيب لك الصفحة دي. الصفحة دي بكل بساطة عندك هنا 3 مراحل وانت بتصمم التيشيرت ده. صفحة الديزاين هنشرحها دلوقتي مع بعض، وهي كالآتي. عندك هنا اولا حاجة اسمها بريفيو وحاجة هنا اسمها ديزاين. بريفيو يعني لو انت بترفع حاجة بتبتدي ان انت ترفع التصميم بتاعك وكل حاجة، وتبتدي ان انت تشوف التصميم بتاعك مظبوط، في حواف متاكلة، في مقاسات متغيرة وهكذا. بمعنى ايه؟ طيب هبتدي ان انا ادوس edit image من هنا، وليكن مثلا انا عايز اطبع الصورة ديت او التصميم ده انا كنت صممته من قبل. طبعا انت تبتدي تصمم تصميم على البي سي على الفوتوشوب او الالستريتور على حسب ما انت تحب، وتبتدي ان انت تصمم تصميم بالمعنى ده او بالشكل ده. وليكن مثلا انا عايز اصمم التصميم دوت. طبعا انا بديك انت اكزامبل، انت اكيد هتبدع في شكل التصميم بتاعك، وتبتدي ان انت ترفع التصميم ايمج وتبتدي تختار التصميم بتاعك. وليكن كده عظيم. عندك هنا الكالر او التشوز كالر بتاع البرودكت بتاعك، يعني انت بتقول للموقع انا رافع الديزاين دوت وعايزك توفر لي منه اللون الاسود والابيض والموف والازرق وهكذا، جميع الالوان بمعنى اصح. او تقدر تختار 5 الوان على حد اقصى، بحيث ان انت بتقول للموقع لما حد يجي يخش الستوري بتاعي على الموقع او يبحث عن تيشيرت ويطلع له التيشيرت بتاعك دوت يطلع عنده بالالوان ديت، يقدر يشتريها بالالوان دي. يعني ممكن يقول للموقع ابعت لي التيشيرت ده باللوجو بالطريقه دي، ابعت لي التيشيرت الموف باللوجو بالطريقه دي وهكذا. بعد كده بتبتدي هنا ان انت تحدد العمله اللي انت عايز المتجر بتاعك على الموقع ده يكون بيها، وليكن انا هسيبه زي ما هو عمله الدولار. عندك بعد كده السعر اللي هيبيع بيه الموقع المنتج دوت، هو كحد ادنى بيقول لك المنتج ده انا هخليك تحط لي عليه التصميم بتاعك وانا هطبعه وابعته للعميل وكل حاجه، كحد ادنى $25 للقطعه ديت. ده الادنى بتاع الموقع ده. طيب الموقع لما يبيع قطعه واحده بالسعر ده انت تربح كام؟ تربح القيمه اللي هي على جنب ديت. يعني انت تربح من كل تيشيرت يتباع ب25 تربح انت $9.73. بالتالي ده اللي انت هتكون ربحه. طب انت لو بعت 10 قطع هتربح كام؟ بالتالي هتاخد الرقم دوت، تبتدي ان انت تكتب الرقم ده بالمعنى التالي 9.73، وتبتدي ان انت تضربه في 10 وتدوس يساوي. هيبتدي يقولك ان انت كل ما تبيع 10 قطع من التيشيرت اللي انت صممته ده كلما حصلت على الربح التالي $97.30. بالتالي انت تقدر بقى
تسيبه كالحد الادنى دوت، او انك مثلا لو عامل تصميم مميز او قوي قوي تقدر ان انت تيجي عند ال 25 دي مثلا تخليها تزودها 2 دولار زياده. شوف لما زودت 2 دولار زياده، يعني انا قلت للموقع يبيعهولي ب 27 دولار، وهيكون ربحك انت على كل قطعه هتتباع المره دي 11 دولار مش 9 زي ما كانت. لكن انا اخليها بالحد الادنى اللي هي 25، لان زي ما انت شايف انا مصمم تصميم بسيط جدا انا بس عشان اعرفك انت. بعد كده عندك هنا ادفانسد بتدوس عليها بيبتدي ان هو يجيب لك شرط للتيشيرت. هنا انت بتقول له لما انا اخلص الموضوع دوت او اكريت المتجر اللي انا بعمله دوت، عايز الصورة الخارجية للمنتج بتاعي تبقى كده، ولا عايزك تحط لي الصورة الخارجية للمنتج من ظهره. طبعا انت بتختار على حسب انت مثلا حاطط الطباعة في الوش او في الظهر، وتبتدي تقول انا عايز الصورة دي. طب انت ليه بتحدد الكلام ده؟ بتحدده لان ده بيبقى الغلاف بتاع المتجر بتاعك انت. فلما تيجي تاخد اللينك دوت وتبتدي ان انت مثلا تحطه على الفيسبوك او تحطه في اي مكان، يبتدي ان الصورة المصغرة بتاعت اللينك دي تكون التيشيرت الخارجي من بره مش الظهر، وهكذا. المهم يكون انت وصل لك الفكرة. طبعا هنا انت بتقول له انت بما انك هنا حطيت 5 الوان كحد اقصى، بتقدر كمان تقول له ان انا عايز الصورة المصغرة بتاعت اللينك دوت لما كريت المتجر ده اعرض لي التيشيرت اللي هو باللون الازرق، دي يبقى الصورة المصغرة بتاعتي، اعرضهولي اللي هو باللون الاسود، وهكذا. وليكن زي ما اتفقنا انت طول ما انت على الديزاين دي تقدر ان انت تاخد الصورة بتاعتك تعمل لها دوران او انك تعمل لها تكبير وهكذا. طبعا لما تيجي تعمل تكبير زي ما انا عملت كده وتلاحظ ان هو كتب لك هنا بور يعني انت عامل ديزاين الكواليتي بتاعه صغير على انه يتبع، فلما انت كبرته بيقول لك الكواليتي اصبح سيء جدا. وده طبعا لاني عامل تصميم سيمبل وبسيط جدا عشان اشرح لكم انتوا عليه. ولكن انا لو جيت صغرت الصورة دي مرة تانية هتلاحظ ان هو هنا قال لك برنت كواليتي جود، يعني انا لو طبعته لك بالحجم ده والشعار بتاعك او اللوجو التصميم بتاعك في المنطقة دي بالحجم ده هيبقى جود جدا في الطباعة. طبعا انت لما هتيجي تصمم مقاسات الطباعة السليمة بتاعتك، اللي هو بحيث ان التيشيرت يبقى الطباعة من بدايته لنهايته. انا بس بعرفك انت بالطريقة دي. بعد كده هبتدي ان انا ادوس، وليكن انا هنا كده دخلت كل حاجة. طبعا لو انا عايز اكتب تكست هنا ادي التكست، ممكن اكتب جملة محفزة، وليكن انا مثلا هاجي اكتب هنا في التكست ده كلمة تالية، بحيث مثلا ان انا احذف كلمة تكست دي مش عايزها، واقول له بس سيب لي الجملة ديت. طبعا الجملة دي اقدر بقى ان انا احركها تحت فوق شمال وهكذا على حسب ما انت عايز. ويستحسن انت الجملة اللي انت تبقى عايز تكتبها ان انت تكتبها في برنامج التصميم اللي انت هتصمم عليه، عشان طبعا هيبقى عندك خيارات ان انت تختار فونتات بشكل من اللي موجودة هنا. وليكن مثلا انت هنا هتلاحظ ان انت عندك ان انت تقدر تعمل في الفونت ده ان انت تختار بعض الخطوط اللي موجودة، ولكن انت في برنامج التصميم تقدر تخلي التكست بشكل افضل وعليه مؤثرات افضل. هنا كل اللي تقدر تعمله ان انت تقدر تختار نوع الفونت اللي هو بيقترح عليك، وانك انت تبتدي ان انت تختار مثلا اللون او حجمه كبولد وهكذا. تبتدي بقى ان انت تظبط الكلام ده على حسب ما انت شايف او على حسب احساسك انت الديزاين ده معمول ازاي. ولكن الفكرة او الاهم ان انت تصممه بشكل افضل على برنامج الادوبي فوتوشوب. وليكن انا كده خلصت التصميم بتاعي، رفعت التصميم اللي انا صممته وخلاص كل اموري تمام، واخترت الالوان اللي انا عايزها او تليق على الديزاين بتاعي، وزي ما اتفقنا دخلت السعر وكل حاجة. هبتدي بقى ان انا اجي هنا اختار اللون اللي احنا اتفقنا عليه عايزه يتعرض بالمنتج، هختار كونكت بحيث ان انا اكمل العملية او ال3 مراحل اللي هما موجودين هنا. في المرحلة دي بيبتدي ان هو يديلك حاجة اتضافت جديدة مؤخرا في الموقع دوت، وهو انك انت قلت له انا عملت التصميم ده وانت صممته لنوعية التيشيرت اللي هي النص دي. تقدر كمان ان انت تقول له انا عايز اضيف مثلا لو حد حابب ان هو ياخد نفس التصميم وعليه كوم بالشكل ده اضيفهولي
في الديزاين بتاعنا. طبعا لو انت شايف ان السعر هنا مش عاجبك تقدر تدوس edit وهيوديك لنفس الصفحة اللي احنا كنا شغالين اللي زيها، وتبتدي ان انت تعدل السعر اللي انت حابه بالطرف اللي على الجنب. ولكن يستحسن ولو انت حابب تعرف رأيي تسيب الحد الادنى او انك تضيف دولار او 2 كحد اقصى. ليه؟ لان ده السعر اللي هو بيبقى عالمي وده السعر اللي منتشر بره في السوق الاوروبيه. بالتالي انا لما اخترت المنتج ده هنا قلت له انا عملت الديزاين بتاعي الاولاني وعايزك كمان تكريتهولي على النوعيه دي من التيشيرت والنوعيه دي من التيشيرت. فاصبح انا عندي هنا منتجين. كمان ممكن اقول له التيشيرت ده بتاعي والله انا عايز اطبعه كمان على سويت شيرت، يعني لو حد حابب الديزاين ده وعايزه على السويت شيرت بالشكل ده كمان اطبعهولي. تقدر زي ما اتفقنا تيجي تدوس هنا edit وتختار الالوان اللي انت حاببها للسويت شيرت دوت وتدوس كونكت، فهيرجع لك للصفحه دي وتبقى انت ظبطت المنتج ده وهكذا. طيب انا خلصت بالكلام ده، وتقدر بقى ان انت تختار اي حاجه انت عايزها، مخده اي كان البرودكت اللي معرض عليك، لوجو للعبوه دي وهكذا او تصميم للعبوه دي وهكذا، ثم ان انت تبتدي تدوس كونكت. فعمليه الكونكت دي بقى هنا بيقول لك عرف المتجر بتاعك. طبعا انت لما تيجي تخش على امازون، بتيجي تخش على اي موقع بيبيع لك منتج، بتلاحظ ان المنتج ده ليه عنوان وان هو ليه وصف مثلا بيقول لك. بمعنى لو انت مثلا جيت دخلت على موقع زي امازون وجينا مثلا نشوف تيشيرت زي دوت، هنلاحظ ان التيشيرت او المنتج ده لما جينا دخلنا عليه عشان نشتريه ان هو مثلا مديلك عنوان للتيشيرت دوت او وصف في العنوان للتيشيرت دوت. ولكن مثلا انت تقدر تبتدي تشوف مثلا منتج زي ده، تبتدي ان انت تكتب التايتل بتاعك ومثلا ان انت تدخل مثلا التايتل بتاعك زي كده، وطبعا تختار عنوان مميز. طبعا انت تقدر تستعين بجوجل او خدمات الذكاء الاصطناعي في حاجة زي دي. وطبعا زي ما اتفقنا عندك برضو للمنتج بيكون فيه وصف للمنتج دوت، اللي هو لما بتيجي تخش على موقع زي ده يبتدي يقول لك الوصف اللي هو بيبقى في المنطقة دي كده، او البرودكت تفاصيل المنتج اللي هو زي كده. فبتبتدي مثلا انت تكتب تفاصيل عن المنتج بتاعك، ان انت مثلا عامل تصميم لسويت شيرت مميز مناسب للاطفال من اعمار كذا لكذا، او مثلا تصميم تيشيرت معمول لليوم الفلاني او العيد الفلاني وان هو بيناسب الشباب وبيجعل شكلك حلو. اي كلام من اللي هو بيحقق مبيعات ده. طبعا انت لو مش عارف تعمل الكلام ده استعين بجوجل بحث، استعين باي موقع زي امازون بيبيع حاجه مشابهه للحاجه اللي انت صممتها وتاخدها كوبي بيست وتعدل على بعض الكلمات وهكذا. دي يعني شطارتك انت والطريقه اللي انت تحب تضيف بيها المميزات بتاعتك. الوصف او الحاجات اللي هنا مثلا كمثال ليك انت، وليكن انا هنا كتبت الوصف بتاع المنتج ده وخلصت، ممكن ادوس فيها هيبتدي يطلع لك خيارات اكتر. ودي كل اللي انت بتقدر تختاره منها او بتعمله ان انت مثلا تيجي. طبعا اول خانة دي ما تحاولش ان انت تلعب فيها الا لو اذا كنت انت مثلا مدخل هنا عنوان كبير في التايتل وملاحظ ان التكست بتاع عنوان الرابط اللي هيبقى للمتجر بتاعك كبير، تقدر مثلا انت تعدل عليه في حالات بسيطة جدا، ولكن يستحسن ان انت تسيبه بنفس العنوان او التايتل اللي انت هتدخله هنا هو بيتحط اوتوماتيك. ده ليه؟ عشان لو مثلا حد بيبحث عن المنتج ده على جوجل المنتج بتاعك يطلع فيقدر يحقق نسبة مبيعات وهكذا. وعندك هنا بعد كده ان انت تقدر تقول انا عايزة المتجر ده خليه متاح لكل الناس برايفت اللي معاه اللينك بس وانت تقدر تبعت له اللينك، او انك تعمل له عملية ازالة او تخليه مؤقتا في المسودة بتاعتك. طبعا احنا هنخليه متاح للجميع. وهنا طبعا بيقول لك ان هو هيضيف لك المنتجات اللي انت صممتها او المنتج اللي انت صممته في المتجر بتاعك اللي احنا انشأنا له اسمه مميز واحنا بنسجل على الموقع. وفي حالتي دي RTX انت تقدر تنشئ اكتر من متجر بنفس الحساب. وهتلاقي ان عندك هنا الخيار ده لما تدوس عليه بيبتدي كل ما تيجي اللي عندك في حسابك بتظهر، كما لو انه ايميل على اليوتيوب بتبتدي تختار الشانل او المتجر بتاعك وتبتدي ان انت تختاره. وليكن انا هنا هسيبه RTX وهبتدي ان انا اجي هنا ادوس اوكي، بحيث ان هو هيبتدي يقول لك سيفنج برودكت، يعني انا بحاول اسيف المنتج بتاعك والخيارات والاعدادات اللي انت دخلتها لي.
ثم ان هو مجرد ما بيخلص بيقول لك تهنيئا لك ان انت اضفت اول منتج خاص بيك، وهو المنتج التالي. زي ما اتفقنا احنا اخترنا ان احنا نصمم التصميم ده وان هو يكون متاح ان هو يتبع بالنوعية دي او يتبع بالنوعية دي او هكذا. وان هو هنا بيقول لك ده اليو ار ال بتاع المنتج بتاعك لو انت حابب ان انت تعمله شير على منصات التواصل الاجتماعي عشان تزيد نسبة مبيعاتك، او مثلا لو حابب تشاركه مع حد من الاصدقاء. طبعا هنا في فيو عشان تشوف او تعاين البرودكت بتاعك اللي نزل او المتجر بتاعك اللي تم انشاؤه على الموقع. بالفعل هو الموقع هنا انشأ التصميم بتاعك، واي عميل بيبحث عن السويتشيرت النوعية دي ودخل عندك المتجر بتاعك هيلاحظ التيشيرت بالتصميم بتاعك اللي انت اضفته، ويقدر بعد كده ان هو يختار اللون اللي هو حابه. وليكن مثلا انا عميل دخلت عجبني السويتشيرت بتاعك دوت، ودخلت اخترت اللون اللي انا حابه، وليكن انا بحب اللون دوت. وعندي هنا السايز ده طبعا ببتدي اختار فيه الحجم بتاعي انا او المقاس بتاعي انا، وليكن انا هختار سمول او ميديوم لان انا حجم صغير شويه. بعد كده ببتدي بقى ان انا اضيفه للعربيه بتاعتي واتسوق. ثم ان هو هنا زيه زي امازون بيبتدي يقول للعميل اللي هيشتري المنتج ده ان لمدة 30 يوم تقدر ترجع الحاجة، وان في ضمانة للحاجة بتاعتك وهكذا. طبعا انت ما عليك بالكلام ده، انت كل اللي يهمك ان انت تعمل تصميم ناجح. التصميم ده يخلي الناس لما تشوف وهي بتتصفح الموقع او بتشتري منتج على الموقع ان هي لما تشوفه تدوس على اللينك بتاعك زي ما انا ضغطت دلوقتي، فتبتدي مثلا تدوس على الازرق وتبتدي تشتري. فطبعا كلما عملت هنا تصميم حلو كلما انت تقدر تحقق نتائج عالية. طبعا حاول ان انت تاخد وقتك وانت بتصمم. يعني مثلا لو بتصمم تيشيرت قصير يختلف عن التيشيرت الكبير، تقدر تفتح جوجل. يعني مثلا تجيب كده كلمة سويت شيرت دي وتفتح جوجل اهو وتكتب سويت شيرت، هتخش على الصور ديت تبتدي بقى مثلا تشوف البراندات او السويتشيرت التانية عاملة ازاي. ممكن تقدر تقلد اي سويتشيرت مميز بالنسبة لك. يعني انت شايف ان السويتشيرت ده كبير، السويتشيرت ده فاشل هكذا. طيب انا اقدر اعرف منين التصاميم اللي هي ناجحة واللي تقدر لما اقلدها او اعمل زيها احقق مبيعات؟ بكل بساطة ليكن مثلا خليني انا هنا اجي على امازون. طبعا انت تقدر تفتح امازون امريكا، ايجيبت، امارات وهكذا. هاجي هكتب هنا في السيرش دوت كلمة سويت شيرت، وليكن انا هصمم عن السويت شيرت دوت. وقبل اي حاجة هبتدي انا اجي هنا اقول له ما تطلعليش الا اللي واخد 5 نجوم. مجرد ما ادوس هنا على الخيار اللي هو هنا ده قلت له 5 نجوم، فبالتالي يطلع لك كل المنتجات اللي واخدة اعلى ريفيو. فبالتالي هتبتدي تشوف ايه من المنتجات اللي واخدة ريفيو عالي، ومثلا عندك المنتج ده عندك المنتج ده وهكذا. بتبتدي بقى مثلا تلاقي ان ده محقق مثلا زي ما انت شايف اهو 57 بيعة او 57 ريفيو، معناه ان هو اتباع 57 مرة. فتقدر ان انت مثلا تخش تفتح الديزاين بتاع الراجل ده تشوفه عامل ايه، وتبتدي مثلا ان انت تقلد واحد زيه وتيجي تختار نفس المنتج بتاعك على الموقع، وتبتدي ان انت تعمل كرييت. يعني مثلا انا هننشئ كرييت واحد جديد، تبتدي مثلا تشوف اني منتج اللي متماشي مع دوت. وليكن انا شايف ان المنتج ده يتماشى مع المنتج اللي هناك، في ابتدي اختار دوت. طيب ده مقفول بينما التاني كان بسوسته. تبتدي برضو ان انت ترجع باك كده وتبتدي ان انت تبحث عن اللي هو كان بسوسته او في عملية سحابة وتختار نفس المنتج وتبتدي تصمم تصميم شبيه لدوت، فلما ينزل عندك يبتدي يحقق لك نتائج وهكذا. مهم ان انت تكون فهمت الفكرة. طيب انا دلوقتي انت خلصت تصميم ورفعنا التصميم بتاعنا. تقدر طبعا تصمم كل يوم او كل ساعة تصميم خاص بيك انت. عندك هنا الالانسس اللي انت لما بتدوس عليها، طبعا لما الخيارات دي بتجيبها لما بتيجي تقف على الحساب عندك فوق بيبتدي يطلع لك الشريط الجانبي زي ما اتفقنا. هنا زي ما اتفقنا دي اللي هو بيديك فيها الارباح ونسبة المبيعات، وبيبتدي يقول لك انهي منتج بيتباع اكتر من المنتجات التانية. يعني مثلا انت عندك 6 منتجات، بيبتدي هنا في الحتة دي يقول لك المنتج ده بيتباع اكتر من المنتج التاني وهكذا. ومن اللوحة دي بتبتدي تتابع خط سير العمل بتاعك انت. وعندك هنا الستوري
الستورز دي اللي هي المتجر اللي انت انشأته باسم حسابك. وفي الحالة بتاعتنا دي انا رفعت منتج واحد اللي هو دوت، فبالتالي ابتدى ان هو يعيدهولي مرة تانية. تقدر تحذف حاجة من الستوري بتاعك كنت حاطه مش عليه طلب، تقدر تمسحه وتقدر تعمل ابديت نيم للستوري دوت، عايز تسمي البراند بتاعك حاجة تانية وهكذا. وعندك بعد كده هنا المحفظة بتاعتك، بحيث ان انت لو عايز تعمل سيتنج او تعدل السيتنج بتاعك وتضيف عملية السحب بتاعتك تبقى عن طريق ايه، تقدر طبعا تختار الوسيلة اللي هي مناسبة ليك انت في عملية السحب والايداع. وطبعا هنا انت تقدر تسحب عن طريق الباي بال، تقدر تسحب عن طريق بايونير، عندك اوبشنات كتير جدا. والافضل بالنسبة لك طبعا ده لما تبتدي ان انت ترفع على الموقع وتبتدي ان انت تحقق مبيعات. وزي ما اتفقنا اهم حاجة عندك انت هتبقى هنا هي الالانسس، الستورز بتاعك او المتجر بتاعك، والمكان اللي انت بتظبط منه عملية السحب والايداع بتاعتك. يعني انت مثلا حققت $100 وعايز تسحبها، تبتدي تدوس هنا. فالالانسس دي زي ما اتفقنا دي اللي هيظهر فيها العملية خط السير بتاعك انت، واللي في الحالة زي ما شفنا مع بعض في بداية دي ارباح. زي ما اتفقنا انت تقدر تحقق $100 كحد ادنى، ولكن انا عندي هنا زي ما انت شايف ده اثباتات دفع للموقع دوت. ده راجل كان عنده 67 منتج، الراجل ده عمل 67 تصميم زي ما انت شايف، دي التصاميم بتاعته كلها في المتجر بتاعته. وابتدى مثلا في نفس صفحة الالانسس دي ان هو يقول له ان المنتج ده اتباع منه 9 وان انت محقق بروفيت $40، المنتج ده اتباع منه 9 وان انت محقق منه $40 وهكذا. فابتدى يقوله التوتال بتاع الارباح ديت خلال الشهر ده $1031. فبالتالي ده مجموع الارباح بتاعت الراجل دوت. زي ما انت شايف بقى بتقدر ان انت تتابع عملية السير بتاعتك. الراجل ده ربح في الشهر ده 1031، ده اثبات دفع لحد تاني او شخص تاني. الشخص ده طبعا محقق ارقام بالملايين، عشان كده قلت لك $100 دي اسهل حاجة ممكن تحققها في الموقع ده، ولكن انت تقدر تحقق حاجات اكتر من كده بكتير. طبعا بقى لو انت حابب ان انت كمان تشوف اثبات من جوه حساب باي بال، عندك اثبات زي دوت، ده كله دفعات عن طريق نفس الموقع اللي احنا لسه شارحينه. وعندك هنا التواريخ اللي تم الدفع فيها، مرة 207، مرة $213. هنا كانت عملية دفع كبيرة 5545، $207 و289 وهكذا. طبعا دي كلها اثباتات من داخل حساب باي بال. طبعا انا مش محتاج ان انا اقول لك قد ايه الموقع ده موثوق فيه، انت بس كفايه ان انت لو جيت خدت اسم الموقع وابتديت ان انت تبحث عنه في جوجل، هتبتدي تلاحظ ان هو انشئ من سنة 2011، وان الشركة دي شركة رائدة في المجال، وان هي واخدة تقييم عالي جدا على جوجل. واكيد مش محتاج اقول لك ان انت لو جيت هنا وكتبت اسم الموقع مع كلمة بروفيت دي وجيت دوست على الصور، هتلاحظ مليون اثبات دفع من الموقع دوت. طبعا لو انت مش عايز تشوف صور وعايز تشوفها بقى عملي وتشوف الكلام ده من داخل حساب حد مباشر، تقدر بقى تيجي هنا عند الفيديوز تبحث عن كلمة اسم الموقع جنبها كلمة بروفيت، وهتلاحظ ان في بعض من الاشخاص مصورين حساباتهم الشخصية وعارضين الارباح بتاعتهم من الداخل. طبعا كل واحد على حسب الراحة النفسية، انا ما بحبش اصور الحساب بتاعي الشخصي عشان طبعا يعني زي ما تقول الحسد مذكور في القرآن، ولكن المهم ان انت تكون فهمت الفكرة. بس طبعا انت اهم حاجة عندي ان انت تحفظ الباسورد والايميل اللي انت سجلت بيه، بحيث ان انت كل مرة حبيت ان انت تخش تعمل تسجيل خروج او تسجل تسجيل دخول تبقى فاهم القصة دي. طبعا لو جيت هنا دوست على الايميل بتاعك ودوست على داشبورد ديت، هبتدي ان هو يعرض لك حسابك ويبتدي ان هو يجيب لك الصفحة الرئيسية بتاعت الموقع دوت. وطبعا عندك هنا طبعا المنصات التواصل الاجتماعي، تقدر ان انت تدوس ادد لينك وتبتدي تربط حساباتك على منصات التواصل الاجتماعي، بحيث لو انت نشرت حاجة هنا
يكون الجمهور والتصميم بتاعك بيرتبط على الحاجات دي او بتعمل له شير على الحاجات دي في نفس الوقت فيوفر عليك. طيب انا حابب اشارككم جزء عملي على الموقع دوت، وليكن دي الطريقة اللي الموقع بيعرض بيها المنتجات بتاعتك. انا عميل دلوقتي ابتديت ان انا اتصفح، وليكن انا قابلني المنتج بتاعك او التصميم بتاعك اللي انت كنت مصممه دوت. ببتدي مثلا انا كعميل ان انا ادوس على المنتج بتاعك ده او التصميم دوت. طبعا الموقع بيبتدي ان هو يعرض تصاميمك زيه زي امازون، زيه زي اي حد. وليكن ده التصميم بتاعك انت. لاحظ انا عايزك دايما تتصفح الحاجات دي، اللينكات دي هسيبها لك في وصف الفيديو. عايزك تشوف الناس بتكتب العنوان بتاعهم ازاي، ايه اكتر سعر مثلا بيضيفوه او يختاروه في المنتجات او البرودكت بتاعهم. سواء انت لو هتصمم نفس النوعية دي تفهم الديزاين ده عامل كام، عشان لما تيجي تحط التسعيرة بتاعتك انت ما يبقاش عالي قوي. عايزك كمان تلاحظ ان هم هنا مين بيكتب وصف مين ما بيكتبش وهكذا. ولو كاتبين وصف زي كده تبتدي تفهم هم بيكتبوا ايه. طبعا تقدر تاخد الكلام ده كوبي بيست تروح بيه على جوجل تترجمه، وتبتدي ان انت تفهم الوصف، وتقدر ان انت تعدل على حاجات من بتاعتهم، تحط لينكاتك انت، تحط بعض الجمل المميزة بتاعتك، بحيث انت وانت بتكريت ديزاين خاص بيك انت العملية تكون ناجحة معاك. وانا لو كعميل هبتدي بقى ادوس اكس ال، وهدوس مثلا اخترت السايز بتاعي اكس لارج، وهدوس اديت، وابتدي ان انا اعمل عملية شراء. بس الموقع بسيط جدا، وزي ما انت اتفقنا منتجك بقى بيبتدي ينزل على حسب التصنيف اللي انت كنت رافعه. انت رافع حاجة سبورتس، رافع حاجة كاتس وهكذا، بتبتدي التصميم بتاعك يتباعت لكل الناس اللي تتصفح على الموقع. ولو عليه طلب او منتج مميز اكيد هيبقى عليه نسبة مبيعات. وطبعا في اداة لو حابين ان انا اشرحها لكم، في الاداة ديت بتبين لك المنتج الفلاني اكتر مبيعا على الموقع. يعني مثلا في اداة اقدر من خلالها اعرف المنتج ده اتباع كم مرة، المنتج ده اتباع كم مرة، والمنتج ده اتباع كم مرة. بناء على هذا الاساس بعرف ان المنتج ده ناجح والمنتج ده وحش. فلما اعرف ان المنتج ده ناجح ببتدي انا افتح برنامج التصميم بتاعي واصمم حاجة تشبه المنتج اللي ناجح دوت. فلما اجي ارفعه هيحقق لي نسبة مبيعات عالية. فلو عايزيني اشرح الاداة ديت اكتبوا لي تحت في وصف الفيديو، اكيد انا مش هتاخر عليكم. وبكده احنا خلصنا الجزء العملي بتاع حلقة النهاردة، واللي اتعرفنا من خلاله ازاي نتسجل في الموقع ونعمل حساب عليه، وتعرفنا ازاي ان احنا نستخدم الموقع ونبقى نرفع فيه التصاميم بتاعتنا او الديزاين بتاعنا اللي عايزين ان احنا نشتغل بيه او يحقق لنا نسبة بيع وناخد من خلاله الربح بتاعنا. يجي دلوقتي الدور ازاي ان احنا بقى نحقق النتائج المرجوة من الموقع ده ونحقق $100 كحد ادنى من الموقع ده. طبعا انت تقدر تحقق النتائج اللي انت شفتها في الاثباتات اللي وريتها لك وتعديها كمان. المهم ان انت تفهم الفكرة. خلينا نفكر كإنسان عملي او انسان بتاع بيزنس بمعنى اصح. الفكرة بكل بساطة انت تقدر تفتح النتيجة بتاعتك وتتابع التقويم الميلادي. طب احنا هنستفيد ايه من التقويم الميلادي دوت؟ دلوقتي احنا عندنا اوروبا او الدول الاجنبية دي بيبقى فيها اعياد ومناسبات بعينها كل يوم معين في السنة. بمعنى عندهم يوم للام، يوم للفازر، يوم للمرأة المطلقة، يوم الهالوين، عيد القلع وهكذا. عندهم اعياد معينة بتبقى ليها تصاميم وعليها طلب. يعني في اليوم ده الشعوب دي بتلبس طقم معين او بتحب تلبس نوع تيشيرت معين وهكذا. انت بالتالي بتقدر ان انت تتصفح جوجل او بتسأل جوجل ايه هي المناسبات القادمة في البلدان دي. بالتالي بتقدر تعرف مثلا اذا كان الهالوين جاي، عيد القلع جاي وهكذا. تبتدي تحدد المناسبة الفلانية سواء مثلا عيد الام، وتبتدي ان انت تصمم تصميم يخص اليوم دوت وتكتب فيه جملة مميزة او جملة محفزة او مشهورة عن اليوم ده عندهم هم. طبعا جوجل يقدر يساعدك والذكاء الاصطناعي يقدر يساعدك في حاجة زي دي. بكل بساطة عندك بقى طريقين، طريق مجاني وطريق مدفوع. الطريق المجاني ان انت تاخد بعد ما بترفع التصميم بتاعك اللي عملته للمناسبة دي قبلها ب4 ايام على الاقل. يعني ما تجيش تصمم التصميم ده يوم المناسبة، لا بتيجي قبلها تصمم ب4 ايام وتبتدي ان انت ترفع التصميم بتاعك على الموقع زي ما اتفقنا. تاخد بقى اللينك بتاعك ده. الطريقة المجانية ان انت تبتدي تخش على جروبات اجنبية سواء تليجرام او سواء جروبات فيس اجنبية،
تعمل عمليه سيرش على جروبات اجنبيه وتبتدي تحط اللينك بتاعك. فبالتالي بما انه يوم مناسبه فاضل له 4 ايام والناس اصلا مشغوله بيه وعليه عمليات سيرش كبيره، هيبتدي يبقى فيه عمليه دايركت على اللينك بتاعك وهيبتدي يبقى فيه اوردرات، فهتبتدي تحصل على النسبه بتاعتك من الموقع. طيب ده الطريق المجاني وهيحتاج منك مجهود ولكنه هينجح. طيب لو احنا بقى عايزين نفكر باسلوب عملي واسلوب الناس بتوع رجال الاعمال او البيزنس بمعنى اصح، دلوقتي انت تقدر تدفع حوالي مثلا 100 جنيه، انت معاك 100 جنيه وعايز تستثمرها في نفسك او تعمل بيها استثمار في نفسك. بكل بساطه تقدر تاخد ال 100 جنيه ديت وتعمل نفس التصميم زي ما اتفقنا قبلها ب4 ايام او قبل اليوم ب4 ايام، وتعمل التصميم وخلاص ظبطت الدنيا وظبطت الدين. تبتدي بقى ان انت تخش على الفيسبوك او انستجرام، تبتدي ان انت ترفع اللينك بتاعك، تكتب بوست مميز باللغه الانجليزيه، طبعا جوجل او الذكاء الاصطناعي يقدر يساعدك في حاجه زي دي. ثم ان انت تبتدي تعمل بال100 جنيه دي حمله مموله. ال100 جنيه دي تقدر توصلك لعدد كبير جدا من الناس في ولايات معينه، مثلا في امريكا، اليكس، هكذا الاسكا وبعض المحافظات اللي انت هتحددها معانا اصح. بالتالي انت لما تيجي تستهدف دول بعينها او دول محافظات بعينها بالمبلغ الصغير ده هتوصل لعدد كبير. طبعا بما انها شعوب مهتميه باليوم ده وبيشتروا بالفعل المنتجات بتاعه اليوم ده، هيبتدي يبقى فيه دايركت على اللينك بتاعك او ضغط على اللينك بتاعك، بالتالي هيبتدي يبقى فيه عمليه شراء كبيره. فاذا انت دفعت 100 جنيه وجي 10 اشخاص عمل لك الاوردر، يعني انت عملت ب 100 جنيه الاعلان وجالك 100 فرد، ال 100 فرد دول هنفترض من الاعلان ما اشتراش منهم الا 10 اشخاص بس. لو ان ال10 اشخاص دول كل واحد اشترى المنتج بتاعك وهو مثلا ب $30 او ب $25، خلينا نقول 25 في 10 بكام؟ ب $250. اي ال 100 جنيه المصريه اللي انت دفعتها رجعت لك $250، اي الرقم اللي انت استثمرته رجع لك مره تانية. الفكره كلها ان انت تلعب على الاعياد والايام المشهوره عندهم في السنه، يعني تشوف ايه المناسبة اللي جاية عندهم وتبتدي ان انت تلعب عليها وبس. ده بكل بساطة، ودي التريكة اللي مش هيقولك عليها حد، او اللي بيحاول النتائج العالية دي على الموقع ده مش هيقولك عليها، ولكن انا عشان دارس حتة التسويق ولاني اتعاملت مع الموقع فدي الفكرة بكل بساطة. بالتالي اتمنى ان الفكرة تكون واصلة لك وان انت تكون طلعت مستفيد، ودي التريكة صدقني محدش هيقولك عليها. وبس كده خلصنا. اتمنى ان انت تكون طلعت مستفيد، ولو انت طلعت مستفيد ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده بلايك. الموضوع جدا سهل وتصدقني مش محتاج منك الا بعض المجهود البسيط وهتبتدي تحقق النتائج دي. وصدقني لو انت ابتديت ان انت تصمم عليه تصاميم وتمشي بالطريقه اللي انا قلتها لك، انت مع الوقت بدل ما كان عندك تصميم على الموقع ناجح، لا هيبقى عندك 10، هيبقى عندك 5، هيبقى عندك 15. كلما بقى عندك عدد كبير من التصاميم هيبقى عليها طلب بشكل دوري، فبالتالي هيجي حتى عليك وقت انت نفسك مش تحتاج ان انت تبتدي ترفع تصاميم، بل بالعكس التصاميم اللي اترفعت هي شغاله وعماله تجيب لك فلوس وانت بس قاعد بتعد في الاموال ديت. فبالتالي اتمنى ان انت تكون طالع مستفيد، ولو عندك اي استفسار تقدر تسيبه لي تحت في التعليقات. اخيرا لو انت طلعت استفدت بالفعل ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك. يعني المهم ان انت تسيب لي رايك في التعليقات، ولو عندك اي استفسار سيبه لي في التعليقات برضه اجاوبك على كل اسئلتك. اخيرا ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. عايزين نوصل ل 50,000 متابع في اقرب وقت ممكن. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.